عرفتوا يلي بدكن يا سيادة المقدم، ودهمتوا المحلات يلي بتهمكن، بس يا ترى الشغلة المهمة عرفتوها؟ لا. أنا بدي أسأله كم سؤال، رح آخده ورجعكن إياه. يلا وقف. قوموا. لا هون بتسأل مو برا. إذا بتريد. هذا ممثل، حطيتوا له هالكاميرا وبلش، بس أنا رح حاكيه بلغة بيفهمها منيح، ورح يقول لي وين اسكندر. يا سيد مراد، هي مؤسسة رسمية، مو بس ما فيك تطالع زلمة لتحقق معه برا، ما بخليك تطالع دبوس من هالغرفة كمان. كنعان، شلون بده يحكي شي بعد كلامك؟ ما عنده شي أكتر من هيك يقوله. وأنا ما بدي منه شي أكتر من هيك، بدي شغلة واحدة بس، مكان اسكندر، وأنا رح أعرف أخده منه، بس أكيد مو هون. مستحيل، هون بدك تسأله قدامنا. كنعان، أنت منتبه على كلامك منيح؟ بدك تحسسه إنه محمي؟ أنا واقف قدامكن ومحترمكن وأنتوا عم تتهموني. إذا عرف إني سلمتكن إياه بدي أتبهدل. ما بدك تسأله هون؟ يلا تفضل. رح يشوفوا التحقيق يلي عم تسجله؟ ايه. هاد بال40 يوم يلي كنت مسجون فيهم كان هو مع اسكندر، وكان على راس كل العمليات يلي نفذها، وهلأ عم بيقول إنه ما بيعرف اسكندر بنوب. اسمع، يا بتقلي وين محل اسكندر، يا بدي اطلع بروحك. تفضل اطلع بروحي لشوف. ما عم بيسمح لك تحقق معي وعم بتهدد. بجوز تطلع روحي من الضحك مو أكتر. لك شو اللي ساويته؟ ساويت اللي قلت له رح ساويه. إذا هو ما صدق، أنت كمان ما صدقت؟